عقيدة احترام صلى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا نبي الله وعلى عليك وصحابك يا نور الله دلشم ستعبي وشهاب روي جناب دلشم ستعبي وشهاب روي جناب سلهم جگرس خباب وشهاب روي جناب سلهم جگرس خباب وشهاب روي جناب ونهى ناز نينا برهام زخم وسينا ونهى ناز نينا برهام زخم وسينا جگرس قامت كعبة وشهاب روي جناب جگرس قامت كعبة وشهاب روي جناب سلهم جگرس خباب وشهاب روي جناب كسول ونهان ينعم سهلاب وشهاب روي جناب ونهان ينعم سهلاب وشهاب روي جناب دلشم سكابي